يقولون طق ابو جنة، فديتني بالعافية، الف عافية عليك حياتي ابو جنة، عمري انت عوافي. طق صار عنده غازين، قلت إيه بنفسك اخوي، كون نفسك، شوف مصدر باب رزق لنفسك، احسن ما فلان طق وفلان صار عنده وفلان صار عنده. قلت إيه بنفسك. وكازين ابو جنة تسالوني عليها، انفتحت طيلة ايام العيد الفطر المبارك حصرا للعوائل. دخول كازينو ابو جنة طيلة ايام العيد، الكازينو مو المطعم، الكازينو فقط للعوائل. شباب تقدرون تشرفونا بالمطعم، مطعم مسقوف ابو جنة، واذا القاع ما يشيلكم يشيلكم عيوننا، عين غطا وعين فراش. اما بالنسبة للكازينو فمفتوحه حصرا للعوائل، حصرا للعوائل، كازينو ابو جنة. فديتني طقيت، ها تقولون كني العافية والبخت، الف عافية حياتي. يقولون ابو جنة طق. شو ما طقيت، بالعافية علي. هذا ميلو، اشلون ميلي؟ هذا كتفي دراعي، عافية علي جيب نقش، ولو عندي شيء ما كان خلوني، لا مخالف الله ولا مخالف القانون، الف الحمد لله والشكر، ولا حد خايف مني ولا حد مستحي مني، يجروني من بيتي لو عندي شيء، بس الحمد لله والشكر كل شيء ما عندي، اروح واجيب طولي واشتغل بهذا ذراعي، واللي يقول لي ميلك اقول له ارتهي بنفسك وكون نفسك، احسن ما شات لك الجوع والفقر وتنتقد بفلان وعلتان وفلان وعلتان. كلامي محدد للي ينتقدوني، بخيل ما يصلي على النبي.